الحمد لله، اليوم كملنا ال phase الاولى في المرتبة الاولى، ثلاثة نقاط اليوم مهمين، و surtout ثلاثة نقاط تاع البونيوس اللي باش خلينا ندخلوا بهم ال play-off. Bon، match كان صعيب برشا، معناها attendu وضعية الشابة. احنا كنا مطالبين باش نكونوا الاولانيين، نعملوا 3 points. تعب كبير بعد ماتش نتاع المستير وبعد ماتش جرزيس و déplacement صعيب و terrain رزين برشا، معناها واليوم on a souffert physiquement. اليوم الاشكال الوحيد معناها au niveau du jeu ما كناش خايبين، حاولنا نحطوا ال jeu نتاعنا اللي مستانسين نعملوا فيه، reste que ما فماش rythme، ما كانش فما rythme، ما كانش فما intensité. وكي تبدا ماكش في 100% physiquement ما تنجمش تحط rythme، y avait pas d'intensité اليوم في ال jeu نتاعنا، هذاك الاشكال الوحيد. يعطيه اول حاجة c'est bien، يعطيه الصحه، معناها هذيك هي الكوره، معناها تدخل. اليوم عمل bonne entrée، مركا، عاون صحابه، مركا but. Message، كان عنده message ما يستحقش يوصلوا لي، معناها نحكيو كل يوم في l'entraînement، ما يستحقش يعدي لي message ات، انا قريب مع الملاعبين الكل ونحكي معهم كل يوم، y a pas de message particulier. C'est normal باش يفرح بالبونتو، ما كان ملاعب يلعب في ال club، بعد تشوف célébration نتاعو ظاهر فرحان بالبونتو. بعد la rage هذيك اللي وراه حاجة باهيه، توري لي هو il a envie، اللي حب يفك بلاصتو. ما عنديش des préférences، معناها في وسط ال groupe اللي الراي يستحق باش يلعب في وقت معين راهو يلعب، que ce soit titulaire ولا يدخل. اصابه خطيرة مرة اخرى، كيما blessure نتاع صابر، كيما blessure رامي. لاباس الحمد لله، اما c'est une fracture اللي نجم تكون مشكلة كبيره. ماناش محظوظين في الاصابات، des blessures graves معناها قاعدين يجيونا. ان شاء الله جاي خير، و c'est une blessure assez grave تاع رودريك. لا، ما تتويج لا، خاطر في النادي الافريقي التتويج الوحيد هو الالقاب، وانا نخدم معناها لمصلحة النادي، معناها مانيش نلوج على des satisfactions personnelles. C'est vrai نفرح، مش خاطر اليوم احنا في الوضع هذا، n'a jamais été question باش نمشي على روحي ولا فما اتصالات مع مدربين اخرين. بعد يحبوا يقولوا فما اتصالات ولا يحكيوا حكايات، هما حرار، هذا نجم ياكده لك رئيس النادي. بالنسبة للانتقادات والواحد عادي، معناها وقت اللي تكون مدرب النادي الافريقي وتخسر زوز مقابلات عادي، ما فماش، يلزمك صار des critiques، ويلزمك الناس تتغشش، ويلزم الناس نمشي معاك لابعد تسبك، normal. معناها احنا موجودين باش نقبلوا الشيء هذا. Reste que الناس les supporters اللي بالحق واللي يحبوا النادي الافريقي واللي عملوا les critiques ولا اللي حتى منهم شكون يطالب تغيير المدرب، مفهوم كي تخسر زوز ماتشات، لكن فما ناس، فما حاجات مثلا مش مقبوله، معناها وقت اللي match amical نعملوا 0-0 في match amical يصير عليه الكلام هذاك الكل. اليوم انت تحكي لي على الكلامات والحكايات واللي صار و على 12 جولة الاخر عملنا 24 points، عندنا احسن total ما بين les deux poules، صحيح ولا لا؟ Est-ce que الوضع الرياضي نتاع النادي والكلام يقابل بعضه؟ معناها كي تسمع الكلام، كي تسمع اللي صاير والحكايات والكلامات، on dirait في المرتبة السابعة ولا السادسة ونلعبوا على ال play. شنو هو l'objectif؟ C'était quoi؟ باش نترشحوا بلاي اوف ولا؟ On a toujours été deuxième ولا troisième، معناها كنا ديما في l'objectif ومصيرنا بين يدينا. بعد فما هاني قلت لك، احنا راهو مادام تخدم في جمعية كبيرة il faut pas se plaindre. احنا قابلين les critiques وقابلين النقد وقابلين الكلامات هذايا. Le reste que نحب نعدي message، راهو ما نجموش نكونوا في وضع اللي كنا فيه عمناول ونتعداو الوضع به. راهو باش تبني جمعية وباش تحط حاجات en place يلزمك وقت، والوقت هذا يلزمو sérénité ويلزمو calme ويلزم نكونوا positifs. Je suis pas contre باش ندخلوا في المدرب ولا الملاعبيه ولا في اوقات صعيبه، mais faut positiver، معناها فما اوقات يلزمنا نكونوا positifs، يلزمنا نكونوا نحبوا نقدموا، يلزمنا نكونوا. عمناول on a vu ça في برشا وضعيات وبعد برشا مقابلات، وحتى السنة راه برشا من العباد وبرشا من الجمهور، j'ai eu des messages de soutien و j'ai eu ناس تشجع وناس تقول نقدموا، عندنا فيكم ثقه، que ce soit staff ولا ملاعبيه. ان شاء الله نكونوا à la hauteur من الثقة هذه، وان شاء الله نكونوا حاضرين في البلاي اوف ان شاء الله. اليوم اول حاجة باش نعملوا un bilan par rapport اللي صار، نعملوا نشوفوا شنو مشى شنو ما مشاش، نزيدوا نحسنوا في الحاجات الباهيين، نصلحوا الاغلاط نتاعنا. L'équipe نتاعنا perfectible، ان شاء الله بال enchaînement نتاع les matchs نكونوا خير في البلاي اوف ان شاء الله. Oui exactement، مش كان اليوم، اليوم ماتش المستير وان شاء الله باش يدعمنا وباش يزيد يقف معنا في الماتشات الجايين، وراهو نتقبلوا معناها حتى. كان الجمهور مغشش peut-être شوية على ال première mi-temps وحبنا نماركيو، ما هذا عادي معناها نتقبلوه. est-ce que match اليوم باش يكون صعيب من الناحية البدنيه. ان شاء الله الجمهور يقف معنا وان شاء الله يد واحدة نمشيو لبعيد بقدر. بالنسبه لي انا معز حسن bon international، نادر توا international، لاري fait des prestations énormes، نتصور ينجم يكون في المنتخب. احمد قاعد يرجع من بعيد، il retrouve un certain niveau، اليوم عمل ماتش كبير برشا. ياسين aussi il retrouve de l'efficacité. ان شاء الله ماتشات نتاع البلاي اوف يخليهم اللاعبين هذوما يظهروا المستوى الحقيقي نتاعهم.